الشريف عبد الله بن غانم الحرازي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نرحب بكم جميعا ونقول هلا ومرحبا. جني بنات الفكر فردا وجماع، أخذوا لهم ليلة وهم يلعبوني، وقالوا لي فين اليوم نطرب للأسماع، إن كان بدع البيت ولا اللحوني. ورحبت فيهم ثم ولعت الأشماع، ويملن علي بيوت واكتب بهوني، واليا كتبته جبت أنا فن الإبداع، أما مثل بركات ولا بن عوني. أصوع القيفان لين إنها تصاع، وأشكل الشدات هي والسكوني، حتى يجي البنيان ما به تصداع، ربطة حديد الأعمدة بالركوني، لازم يجي جزل وممتع وقطاع، أخاف أهل الذايقة ينقدوني. لا قال ابن غانم قصايده تنذاع، اللي سمعها كلهم ينصتوني، ولحان وقتي ما تحريت لي داع، أبدي على المشراف وأبري الطعوني، ومن بعدها ترحيب يا مرحبا الساع، ترحيبة البدوان شوف المزوني، ويا مرحبا ترحيب، ويا مرحبا وأعداد مشرى ومنباع، وأعداد سد الناس لأهل الديوني، ويا مرحبا ترحيب سيلم مع القاع لشافها الشفقان يجل الحزوني، في حفل من الضيف عجلين وسناع، في واجبه ما قيل قد أخروني، للطين مدهال وللخير فزاع، صفطين للأقراب ما يحسدوني. للطيب مدهال وللخير فزاع، صفطين للأقراب ما يحسدوني، عيال صالح والنعم حي الأطباع، عز الخويل الجار ما يشرهوني، يبرى لهم فيصل على كل مطواع، اللي مداته تبنى الحصوني. يبرى لهم فيصل على كل مطلاع، اللي مداته تبنى الحصوني، عيال عمي ذكرهم في الملاشاع، لحل طاريهم ترى كبروني، حزين لا ثارت عجاجات ونزاع، حياض المنايا كم لها ياردوني، أخصامهم هيبة يذبون الأرياع، واللي نوانا خوف ما يعجلوني، واللي تقدم راح تنصاف أرباع، لصاح للعاني ما هم يسمعوني. سلبت ركايبهم ولا فيه مرجاع، وعقيدهم بالقيد له ياسروني، أشراف لا جال المفاخر بالإجماع، أطهر نسب إن كان ما تعرفوني، نسر الذي دينه على كل الأبقاع، اللي هداهم من صنم يعبدوني، صلوا عليه أعداد ما هب ذعذاع، وأعداد ما يكتب وما يقرؤوني، واختامها رحب من صدور ووساع، يا مرحبا بحضوركم تسعدوني. سلامتكم.